عجب هذا. دابا هاد الوزير ديال الفلاحة واش عايش معنا في هاد البلاد ولا كيهضر على شي بلاد اخرى في زحل؟ قال لك الحولي موجود ب 1200 درهم و1500 درهم. اييه يا كبور، مالك تخلعتي؟ يمكن هاد الحولي اللي هضر عليه الوزير تيكون صغير قد المشمش، تيتعلق في الساروت بحال porte-clés. وشوف يا الزاهيه، هاد 1200 درهم يلا ديتها اليوم للسوق تجيب لي غير الجلدة ديال الحولي والسميه ديال الكساب وشيط ليا منها صرف باش نركب في الكاميون رجع بحالي. الوزير تيحساب ليه الخروف تيتولد في السوبر ماركت ومغلف بالميكا. وراه قال لك كاين الدعم كبور. الدعم راسي، يعني الدولة غتعاون. دعم؟ واه يا اختي على دعم، الدعم مشى عند الشناقه هما اللي دعموا به جيوبهم. دابا الحولي في السوق داير قرن وحماره والوزير تيقول لنا 1200 درهم و1500 درهم. الله يرحم الوالدين سعادة الوزير، هاك 200,000 ريال وعزل ليا شي 5 الحواله من هذوك ديال 1200 درهم وبغيتهم يكونوا بكجرونهم. ايوا يلا لقيتيهم جيب ليا معاك شي حولي يكون double face، سمين ومنفوج باش نبانو به قدام جارتي رحمه، راه راجلها جاب واحد تبارك الله قد الصالون. جارتك رحمه راجلها جاب حولي بالكريضي، غيبقاو يخلصوا في فخدو حتى العام الجاي. انا اللي بقى فيا هو هاد التصريح. دابا الكساب في السوق يلا قلتي ليه الوزير قال 1500 درهم غيطلق عليك الكلاب ويردك انت هو الوضحية ديال العيد. ايوا الشكوى لها كبور، غنعيدو وخا نشريو غير قنيه ونديروا ليها الكروند الميكا. قنيه والجيم راه هادي. الوزير تيعيش في عالم الارقام وحنا تنعيشوا في عالم شحال هذا عمي الكساب. يلا نوضي ديري لينا شي براد تيكون مشحر وبلا سكر، حيت السكر حتى هو غيقول لك الوزير داير 50 ريال الكيلو.